نيمار ولا ايه؟ 5 شروط لاخوان بيزيرة عشان يلعب مع منتخب مصر. وتعالوا شوفوا رد فعل كابتن حسام حسن عمل معاه ايه في الاجتماع دلوقتي حالا في اتحاد الكوره يا جماعه. مبدئيا كده يعني كابتن حسام حسن في اجتماع دلوقتي حالا مع اخوان بيزيرة، جابوه اتحاد الكوره علشان موضوع التجنيس ويجنسوه ويلعب مع منتخب مصر، واخوان بيزيرة صدمهم يا جماعه. مبدئيا كده يعني كابتن حسام حسن عمل اجتماع مع اخوان بيزيرة وتصور معاه هو وكابتن ابراهيم حسن وقعدوا في الاجتماع، وكابتن حسام حسن قال له يا اخوان انت توافق او موافق انك تمثل منتخب مصر على منتخب البرازيل وتيجي تلعب معانا الماتشات اللي جايه وفي كاس العالم؟ فاخوان بيزيرة رد عليه وقال له انا موافق يا كابتن، ولكن انا عندي 5 شروط لو وافقتوا عليهم انا هلعب معاكم. قال له ايه هم الشروط يا بيزيرة؟ قال له اول شرط معانا يا كابتن يا ريت يعني تغيروا لون قميص منتخب مصر من اللون الاحمر الى اللون الاصفر عشان يبقى شبه تيشيرت منتخب البرازيل عشان ما احسش بالغربه يعني وكده. قال له يعني انت عايز تغير اللون التاريخي من اللون الاحمر للون الاصفر عشان ما تحسش بالغربه صح؟ قال له قال له الشارع اللي وراه. بص احنا هنفكر ونرد عليك. عندك شروط تاني؟ قال له انا عندي الشرط التاني يا كابتن حسام، يعني معلش يعني انا يعني عايز العب بقميص منتخب مصر واخد رقم 10. قال له يعني انت عايز تاخد رقم 10، الرقم التاريخي لمحمد صلاح؟ انت عارف الرقم ده محمد صلاح خده ازاي او ما حدش يقدر يقرب منه عشان صلاح؟ قال له لا ماليش دعوه، صلاح بقى خلاص يعني راحت عليه وانا اللي جاي. قال له انت اللي جاي؟ قال له قال له اضرب طلب حي. بص احنا هنفكر ونرد عليك. عندك شروط تانية؟ قال له تالت شرط يا كابتن حسام انت عارف ان انا فاموس. قال له ايه يا ابني في ايه؟ قال له لا انت عارف يعني ان روح القياده عندي عاليه فانا عايز شرط القياده بتاعت منتخب مصر. قال له لا انت كده بقى يعني شكلك حاطط عينك على صلاح، الكابتن برضو مع صلاح، يعني انت عايز تاخد الرقم والكابتن من صلاح؟ قال له صلاح خلاص راحت عليه وانا اللي قلت لك انا اللي جاي. قال له اضرب طلق حي. طبعا عايز حاجه ثانيه يا وزير؟ قال له رابع طلب يا كابتن حسام، انا يعني في الماتش عشان العب معاكم وامثل منتخب مصر هاخد على الماتش $100,000. قال له $100,000؟ انت عارف احمد فتوح اللي بيلعب معاك في الزمالك؟ قال له قال له بيجي يلعب عندنا ببلاش، غير كده انت بتاخد فلوس في الزمالك؟ قال له لا وهرفع عليهم قضيه. قال له يعني انت دلوقتي ما بتاخدش فلوس في الزمالك وهترفع عليهم قضيه وعايز تاخد مننا احنا فلوس؟ احمد فتوح اساله احنا بنعمل ايه في المنتخب. قال له هفكر يا كابتن حسام. قال له عندك طلبات ثانيه؟ قال له 5 شرط وده الاهم. يعني اسف يعني يا كابتن حسام لو قابلنا البرازيل في كاس العالم انا مش هقدر العب عشان شعوري من جوايا مش هقدر اواجه منتخبي الحقيقي. قال بص ولا انت مش هتقدر تلعب ولا انا غلطان ان انا جبتك ولا غلطان ان انا اصلا بفكر اجنسك. غرف ده يطلع بره وحسبي الله ونعم الوكيل في فكره التجنيس اصلا في منتخب مصر. كل الناس اللي في الكومنتات يا جماعه نوافق على طلبات بيزيرة ولا كابتن حسام حسن عنده حق انه طرده؟